السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نحضروا واحد الطويجين كيجي بواحد الطريقة ولا واحد الكيفية، كيجي خفيف ظريف، كيتحضر بسرعة والمذاق ديالو كيجي يا سلام. هنا غادي نستعمل الطاجين ديال الطين. هنا عندي واحد البصله كبيرة، انا استعملت بصله خضاريه، غادي نقشرها ونشلضها رقيقه، وغادي نضيف هنا طريفات ديال الدجاج وطريفات ديال la dinde ديال بيبي. المهم ديالنا راه كنستعمل هاد الجهة ديال كتقولوا السيد اللي يعطيكم هكا الجهة ديال الطاجين راه كيطيب دغيا. هنا عندي جوج فصوص ديال الثومه، بغيتو تقطعوها رقيقه اولا تحكوها من الاحسن. المهم كيف ما كنعرفوا الثومه كل ما حكيناها ولا هكا دعقناها مزيان كتخرج داك المذاق ديالها اكثر من اننا نديروها صاينه. هنا غادي نقشرهم وغادي نحكهم في الحكاكه رقيقه باش منين كيكون داك الشرموله داك اللحم كيتشرمل، يعني كتدخل مع الثومه مزيان، كتعطي واحد المذاق زوين. كيف كتشوفوا حكاكه رقيقه صافي. غنضيف جوج فصوص. بالنسبة لهاد الطويجين راه كيجي خفيف لذيذ. انا هنا راه الوقيته ديال رمضان، صراحة ما كنديروش السحور بزاف، ولكن هاد الطويجين ملي درتو اول مرة للسحور جا خفيف وزوين، يعني كيجي المذاق ديالو بنين، يعني كيكون كيطيب، يعني كيحل الشهية الانسان انه يتعشى به ولا يتسحر به. المهم زعما حيتاش في رمضان اغلبية ما كنبقاوش نتابعوا بزاف الخضرة، ما كناكلوهاش بزاف، يعني اغلبية ما كنتفاداوها. يعني احسن طريقه باش ناكلو خضيره وناكلو هكا ماكله تكون زوينة هو الطاجين. بالنسبة لي انا الطاجين شي حاجة، يعني ملي كنكون غندير الطاجين في السحور ولا في العشاء، يعني في الفطور ما كناكلوش مزيان باش نقدروا ناكلوه. انا غندير شوية ديال الربيع مقطع، قزبر معدنوس بطبيعة الحال. تقدروا ديروا بحال الطريقة ولا تقدروا هكا تشرملوا اللحم ولا العدد ديالكم مع شوية الربيع والثومه والعطريه وعاد ديروه فوق البصله. انا راه حتى هكا كيجي زوين. دابا غادي ندوزو نضيفو شوية العطريه. في رمضان انا ما كنكثرش العطريه اغلبية، والطاجين اصلا درتي فيه تيقر، يعني ماشي ما نكثروش بحال الجميلة. هنا غادي نضيف شوية الملحة، واكثريه كنقصوا الملحة بزاف. هنا عندي معلقه صغيرة ديال سكينجبير، شي شوية ديال البزار، انا ما كنكثرش البزار بزاف، راه غير نص معلقه صغيرة. في الاول راه كمتهاش ليا داكشي باش عاود زدت. انا الخرقوم ولا الكركم معلقه صغيرة حتى هي عامرة. هنا غادي نضيفو شوية ديال زيت العود ولا زيت الزيتون، غير شوية، حيتاش الطاجين هنا ما كنديروا الماء لا والو، يعني راه داك الخضيره ديالو كتلق ديك الميها كيطيب فيها وكيجي لذيذ. انا راني شعلت غير البوطه الصغيرة، ماشي صغيرة غير الموين، يعني باش يطيب الطاجين على خاطرو. تقريبا كنخليه واحد جوج سوايع والنار تكون ناقصه كيبقى يطيب على خاطرو صافي. هنا غادي نسد عليه ونخليه يتقلى، زعما يتشحر داك الدجاج، كتدخل معاه داك العطريه وهذا، والبصله كطيح شي شوية، ونرجع معكم على ما يتقلى شوية. هنا راه تطلع مع هاد التشحيره بس كطلع مع هاد التشحيره صافي. غادي نحرك شوية باش تدخل داك العطريه. هنا بلا ما نزيدو في هاد المرحلة، بلا ما نزيدو الماء، غير نخلي بوطه ناقصه، داك البصيله هي كتقلى وهي كتطلق داك المية ديالها. صافي غادي نرد ليه هذاك الغطايه ديالو، نخليه يطلع مع هذاك الصهد باش دغيا طيح ليا البصيله، حيت النار راه مهيله. المهم الطاجين كيبغي يطيب على خاطرو. هانتوما كيف كتشوفوا راه خليته انا بوطه ناقصه، وراه البصيله تبارك الله طلقات داك الميها. صافي يعني راها تقلات. انا غادي ندوز نوجد الخضيره ديالي. دابا غادي ندير واحد نص كاس اولا غير ربع كاس هنايا، غير ربيع كاس ديال الماء يكون سخون. هنا عندي بطاطا، راني قطعت واحد جوج حبات ديال البطاطا صغار، قطعتهم هكا شنايف. بالنسبة للخضره ديروا اللي بغيتو. انا هنا غادي ندير الطاجين اليوم غادي نديرو غير بخضيره، غير خضيره خضراء، فهمتوا. غندير غير بطاطا وشوية ديال ال courgette وجلبانه. اللي خلاني ندير طويجين هكا، عندي واحد الجلبانه تصيفط ليا عكوزتي ديال البلاد، كتكون مجنيه هكا bio، حلوة وزوينه. وعندي حتى شوية ديال الخضيره ال courgette حتى هي bio. راه كنت عندي انا بقوة ما كانت عجباني، كنت خليت واحد شوية هكا في الفريكو، راها حلوة. يعني داك الطاجين كتكون فيه غير جلبانه حلوة وغير ال courgette حلوة، كيجي الطاجين يا سلام بلا ما نزيد معاه شي خضيره اخرى. صافي غنستف ال courgette ديالي مع بيضة. صراحة ما كناكلوش في رمضان الخضرة نهائيا صراحة، من غير لا استعملناها هكا شوية في الصوبه، وماشي كلشي كيبغي يشرب ليا داك الصوبه. المهم يعني هكا الطويجين الاغلبية كياكل الطاجين. الطاجين اصلا هو كيطيب وديك الريحة ديالو تبارك الله كتحل الشهية، surtout الا كنا غادي ناكلو الطاجين في العشاء ولا في السحور ما غاديش ما كنفطروش مزيان، ما كنغلقوش في الفطور مزيان. صافي نستفتها كاملة هنايا الخضيره ديالي. انا غادي نزيد جلبانه، ها هي راني غسلتها، غنديرها هكايا في الوسط. كيجي داك الطاجين مخضر كيحل الشهية صراحة.